السلام عليكم شبابكم كاسبر، جاتكم مقطع جديد ويا الشباب مصطفى جيم اوفر، بيتر ومرتضى. شلونكم شباب؟ هلا والله. هلا هلا. هلا والله. هلا معود. هلا والله، شلونكم؟ هلا هلا. يلا تعالوا ننزلوا. okay شباب، اليوم عندنا game Egg Wars ويا الشباب، ان شاء الله راح ندعس بيه دعس. وشو عندكم كلمة أخيرة؟ هلا هلا. هلا. ندعسهم. okay، ان شاء الله game دعس، نطب game يا شباب ونرجع لكم. okay شباب، دخلنا على game الروما، شو اسمه هذا؟ رامي رامي رامي. هاي الغرفة رامي. فيكم، هاي الغرفة مالتي. 10 من 10 شباب، وراح يصير كتل على الحديد وما ادري وينه. وين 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 وين؟ شوف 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 شوف، الشعب كله هن مصنع iron وكلهم عليه. اي هذا فوق. مصانع اللي ورا. هاي شنو؟ شلون سبقتني؟ يا اخي لقيت لي مصنع حلو والله حلو. اوه، انا ما ماخذ دروع، حرامات، نسيت اخذ kit. اعطيني بيتر، خلينا طريقتين، بلوكات بلوكات بلوكات. لا لا، لا ساعة، ترى الجو تنكسر بساعة. مصطفى واحد، مصطفى واحد يناديك مصطفى. يحجون وياك. مصطفى مصطفى. المهم يريدوك، معجبيك. نعم، واقف راح شو اسمه راح ما طريق لهم، اروح لهم هيك بيدي. ترى بس 28 block. هذا واحد يبني. يلا يلا يلا. كفو بنيتوا النص، كفو. بوزة جدي بنقعد على الحديد، انتو عليك. سيف واكل حضروا حتى نهجم بعد. يلا مصطفى، حجيبك سيف خبش. وين هذا؟ مصطفى شنو؟ مصطفى هذا يقول لك كنك نيري لسان، كنك نيري لسان. what؟ ما ادريني. يلا يلا، احنا فتنا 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 فتنا. ها مصطفى تريد؟ انت فتنا. وين فتنا؟ اي وصلنا انا وصاحبي هذا، ما ادري من وياي. سوينا طريق. شوف هذا. وخر وخر. مصطفى مصطفى. اول مرة بحياتي اخذ جزر. عندك kit؟ اخذ بلوكات عادية. ابو سنون. وخر وخر. يلا راح لهم، ما حد انتبه علي. راح لهم. جاي جاي وراك. الله عليك. والله. شوف هذا والله. كون ما مغفل. لا شافوني شافوني، بس يضربوني بيدهم. اي راح اكسر البيضة، راح اكسرها. يلا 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 بطل، والله بطل عمي. كفو كفو، كسرت البيضة. والله عمي انت بطل. اشرد ابو الصبح. مصطفى 3-1. كتلوني. يلا هسه عليكم دعس، يا هلا تشوفوا كتلوا. انا 3-1. يلا هسه راح بس تعالوا، والله تزنم، تعالوا انا جاي. خطية، يعني اروح اوقف على المصنع قبل تقول له يجيني الي. اوه بيضتها ما مغطى، خل اغطيها يا اخي. شوفوا كلهم، كل واحد حاير بروحه، خل اغطي البيضة انا احسن. مصطفى انا قريت، مصطفى منو يلحق لي؟ راح انهيهم. روح روح روح. لا تقتلني، لا تقتلني. يا اخي ايش كتبوا لي؟ ما ادري منو. انا رايح لهم، بس ليه يجيني واحد؟ يا اخي قاعد يقول لك شبس ليش اريد. هذا يحكي بس ليش؟ قناص السيف خشب، لان راح يخلص ال game. قتلوا لكم كم واحد؟ ها قتلت واحد. قتلوا لكم. حصلت لي coins. انا اروح اشرد. اريد اكل، منو عنده؟ اوه يا عمي، اوه يا عمي. مصطفى روح سفر يا مصطفى، روح سفر. انا جيت سفري تقريبا، ما عندي. هذا مشكلة هواي ناس، فيصير غدر بهواي. هلا. هذا بيتر وراي، بيتر. اي انا وراك. وخر، خلينا نسوي طريقه مرتضى. عشان منو مصطفى مصطفى هذا واحد وراك. هذا ازرق. اي هذا ازرق، هذا ازرق. راح يروح هنا مصطفى، راح يروح قريتنا مصطفى، على السريع الحقوا له. خليه خليه. وينه؟ راح يروح قريتنا يا اخي. سيف خشب، سيف خشب. عنده axe stone، دير بالكم يا ولد. قمت ماركض، قمت ماركض يا ولد. اي مرتضى وراك شمرة، مرتضى مرتضى وراك شمرة. يا هو هذا بيتر، هذا ايش بيك انت؟ ازرق وراك. لك بيتر هذا. لك هذا ازرق. هذا يلا كاسر. صار لي ساعة اصيح عليك هسه توك. يلا ها كسرت بيضتنا. صار لي ساعة اصيح. ما عندك. كسرت بيضتنا. والله لو وقع مرتضى. يا اخي اركض ورا مصطفى، انت متهيب واحد لو لا؟ اطلع برا، تعال اطلع برا، اطلع برا برا. يا الله منو وقع؟ اريد سيف واكل. يلا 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 عليهم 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 شباب، درعم درعم درعم. ما تورطى. وقع مرتضى. اساس يريد يقوم كان يوقع. يا اخي عثرت انتم مخلين طابوق. عثرت، حتى ها؟ الطابو. إيه، انا عثرت. اخذ إيه. pickaxe. اكل. أوه، شو تسوي pickaxe؟ بيضة مكسورة. يلا سوي يا ولد لا بعد ما pickaxe أربعة. عم اكسر البلوكات اللي يبنوها هم. يمكن هذا كيف stone؟ وينكم شباب؟ اندعست. كاسبر انت موجود ها؟ اندعست دي بس راح اراقب لكم. okay. دعس. شوف هذا صاحبنا اول الغبي. تدرون اول مرة العب roam لو لا انا تدرون لو هذا لا؟ راسك كاسبر، روما؟ هذا كاسبر، هذا إيه، راسك. أول لا، مرة. وقع. هذا انا لا كان واقع من هذا واحد، هذا زمان. واحد. راح يوقعك مصطفى. راح يجيك، راح يجيك. إيه. مرتضى من eliminated يا مرتضى. شنو هذا؟ صعدوله صعدوله يا ولد. امشي امشي ما امشي امشي. هذا أنا. امشي مصطفى. راح يرجع مصطفى، قاعد اشوفه قاعد يكسر بقوا بلوكات. ثلاثة، هو هذا شو يريد هسه؟ والله ما ادري واقف. حلو والله شباب، بغوا احنا هواي. شنو يريد بيضاتنا pickaxe ما يعني لو عندي. شلون؟ يريد تقدر بيضاتنا؟ تشوفه ترى. واقف واقف. هذا هيك بس حسب البيضة مكسور، تدرون لو لا؟ مصطفى مصطفى إيه. مصطفى. يمكن راح والله. يموت راح يموت، damage damage هواي والله، ركض على البيضة الغبي. اجى على البيضة بابا، اجى على عبال البيضة. البيضة، عبال غير البيضة. هذا غبي. والله ورا. وينه وينه؟ وين؟ منقدق شرد شرد شرد، خلي شمرة برا. يلا بيتر. يلا. مصطفى، يلا مصطفى، بيتر، يلا مصطفى. اطلع. شو برا. فيكم؟ دعسته. مصطفى بعد صديقكم مصطفى بالنص قتلهم كلهم، بقى بس واحد قاعد يقتله. بعد واحد بيتر. يلا. بس واحد، بس واحد، تدرون وينه؟ تعال تعال يلا تعال جزيرتهم، خلينا تعال جزيرتهم. ندعسه. وقع صديقنا. شوفوا هذا جزيرتهم، هذا جاكم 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 اسوي نص. بوجهك بوجهك بوجهك. شفته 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 شفته. يلا مصطفى. عنده axe، عنده axe ترى. يا axe يا معود. شرد، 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 شرد. اثنيناتكم ضربوا دفروا واحدة. دفروا دفروا. برا. برا. GG منو شباب. قتله؟ تيمنا فاز يا شباب، حتى لو ما دعس أي واحد مو مشكلة. دعست بس واحد. انا ولا واحد ترى، احمد واحد. انا هم واحد انا. ها game ثاني شباب. يلا يلا. okay شباب، رجعنا لكم ومرة ثانية. يلا يلا. شنو؟ ويانا موسى. مصطفى. ها. قبل عنك اليهم. اليهم إيه. okay. يلا يلا يلا. الآن هجوم على حواسم، الان صار معاه حواسم. أد. إيه، بقيت انا. بس. شوف سيف ال iron. أريد. باع باع باع. كيف؟ تعال تعال مصطفى، تعال هنا، ماكو واحد على ال iron. تعالوا تعال يا ولد. صدق ما في أحد يمك؟ لا. اي تعالوا. اعطينا اعطينا، شوف، خلينا شوف. نشتري بلوكات. حلو انا مبنك شباب. اعطينا مرتضى. اي بلكي اخمط من مصطفى. ما عندي، وما اقدر. سيف معود، سيف واكل. مو في السيف، انا رايح ابني بلوكات. واحد يبني وانا اخذ سيف واكل. والله يبنون جماعتنا. 3 كفو. 2 1. يبنون جماعتنا. صاحبنا راح. يا اخي ياخذون وآخر. iron وما يطورون، طور. واخر. بيتر hack طور، hack 6، hack 6. مصطفى مصطفى مصطفى، باع الحواسم هنا صار كلها تريد تبني. لكن بيتر ذاك iron، روح هناك. مصطفى روح هناك، هيك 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 هناك صاير. okay. شنو؟ okay. منو؟ هم اكو شنو؟ واحد هنا رجع شافني جيت ورجع. انت مبنق، انت مبنق، روح. يا اخي. احتمال انت اريد مبنق سيف. قاعد. سيف سيف، اريد بس سيف او اكل. هاك. خشب اي شيء، شكرا. يلا يا المزرع حنعلي. قماط كاسبر. ثواني بس. معود ابني، ها شنو هذا؟ انا ما يجيني بس انت شنو يجيكم يا معود. انت غير يعني ملقلق. ايه ملقلق. راح اخذ سيف خشب، راح انت اخذ سيف ملقلق خشب، مو شو أسوي؟ ملقلق. يلا كاسبر جيتك. يلا جاي. يلا. والله انا هذا قادمون ملقلق يا على الموصل. بيتر غلف البيضة ببلوكات. خفت diamond. ها؟ غلف البيضة بلوكات عادية لا يجون راح اطلع لهم حرامات صفحة واحد. انا. يلا خل اشتري هذا سيف. صعد سيف خشب، سيف خشب، هي خربانة تعال. بدك تجيب سيف حديد، خز هذا حجر بابا عليهم. بلوكات. هاي شنو ال lag؟ دروبات والله. ذولا الاحمر نشتري كلهم سيف. هنا. بويا لك مصطفى طبعاً، دبك دبك مصطفى، جاك تعال، جاك مصطفى، جاك help. جاك. help help يا معودين. ما حد، تعالي. مصطفى اعطيني بلوكات مصطفى. ماكو هنا بس 7. هاك هاك. غزوناهم مصطفى، غزوناهم. بس اثنين. رايحين بس بسبع اثنين. بلوكات. وخر وخر كاسبر، ارجع شوي. يلا. تم الغزو مصطفى. عليهم. زيتون. خلنا ناخذ خلصت اكل. تعال، البلوكات. تعال. يلا انت لحقوا حارب. لحقوا لحقوا لحقوا. يلا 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 هجوم. يلا مصطفى. يلا مصطفى يلا go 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 away. اي راحت ولك شافوني مغطيها البيضة. workshop انا قتل يا معودين. كلهم علي. صاحبنا فلشه، صاحبني الله يا بطل. يلا يا شباب الا فلش البيضة. والله كلهم علينا. انا جاي عندي pickaxe. الله اكبر. تعال بيتر، تعال بيتر. كنت حاقع والله، كنت حاقع. جاي فتت للنص. راح اموت. بيتر الحاج. احنا يا لون، انا في النص. يقول احنا يا لون. يلا بيتر، لا بيتر وين انتو؟ راح اموت. يلا جاي انا جاي بس. لقد اتيت، لقد اتيت. لا تاتي احسن. خل ارجع لعد. لا يا شباب لا، خربتوها. انا كسرت بلوكتين بيدي. حلو فلشوا البيضة شباب، راح يجونا. كنت حارت افلش ثالث واحد بسياف خشب. شباب نزلوا علي عشيرة. شباب عشيرة. لا جاب قبل شوي. شباب عشيرة كلها اكسات، عشيرة كلها اكسات. افلت مصطفى افلت. اي والله انا رايح لهم. بيتر اقتلك واحد انا وياك عليهم واحد. اركض ورا هذا مصطفى. اوه على ابو axe الخشب. اكل ماكو خلينا نوقع هذا ستيف. What the fuck. اوه كتلتني اليكس. انا جعت. اليكس كتلتني. وك صارت طقه ما طقه، بعد عمك. Red. يلا واحد. انا جعت. اكل الشباب سووا له غدا. والله هاي الجزر خرب لنا مجان الجزر. يلا بعد دعس. والله قمت يا شيشي هذا. يلا ترى بقى بس خمسة. اوه شوف هذا صاحبنا صار iron. هذا منين جاب؟ ابوي دراع كل شيء هذا كله iron. اي يلا بس اكل. يلا نروح. احنا شلون متجمعين والله بينا TNT. اكل يا معود، اكل. معود انتظر. واحد اثنين جيتك. يلا مصطفى انا جاي وياك بس بسيف، بس بسيف، حتى سيف مو خشب. هذا واحد. مصطفى حاشتري من قروه مالتهم. هسه يعلسوك. والله اشتريت سيف. Okay لا علسوني، لا علسوني. والله بعد ما ميت. ها بعد ما ميت بعدني. يلا help me. يا help you. وينهم؟ واحد مات. وقع. اي وقع. يلا بقوا اربعة. اوه وقع. لا انا رحت بقرية مصطفى. هيان هاي اليكس دحستني يمكن. اريد pickaxe. مو تدلل بس وخر. هاي بس وخر مصطفى، وخر. اريد pickaxe. وخر. كسرت. يلا مصطفى تحست اليكس. الله هذا واحد. كاسبر. مصطفى متت. ايش بي هذا؟ مصطفى يلا ضربه. مصطفى داعس. هو شلون صار البيت يطلع مصطفى game over. مصطفى ده يلحقني بالعكس. لا وراي ماك احد. بيتر ماك احد. ايش بيه؟ بيتر احنا نص قلبان، نص قلب. هاك لحمايه، هي لحمايه واحده. هاك هي. وينهم؟ وينكم عليهم؟ هو بس واحد. هجموا علي يا شباب. بس واحد والله متزعل من سوقهم مصطفى. هجموا علي. وينه؟ هجموا علي. وينه؟ يا ولد. تلقاه مشفت. علي من قرا مالتهم اشتريت. حتى انا اشتريت golden apple من يمهم. كان يساعدني بالاخير مصطفى ضربه بوكس قتله. 8 diamond. وينه؟ عنده 25 diamond. شو اشتري؟ طبعا 95 diamond. تريدها؟ اشتري. تعال اشتري بصل يا اخي حتى نطلعه. اشتري بصل. هي انا شفته ورا. وين؟ علس. او على صاحبنا ورا. وينه؟ وين؟ اوه GG. اوه GG. يلا الانتحارية مال مصطفى. يلا 3 2 1. اني لقلقت. مو قاعد. وي. Okay شباب، بدا ال game الثالث والاخير على ما اعتقد. صراحة ما برومو كلش حلو. هلا هلا هلا. ايش فيك؟ هذا هلا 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 مصطفى. Iron. User in your channel timed out. اوه timed out مصطفى game over. Okay كمل يلا. لا موجود على ما اعتقد. اقول هسه فوزنا بال game هو غير مصطفى. لا timed اي مصطفى كان يبني للنص حرامات. لا يا زمن مصطفى ابقى مساند ويانا هيك بس صوتا قلبا وقالبا. يلا بطل بطل كاسبر يلا. يلا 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 قدام قدام النص يا ولد. يلا سيف سيف. ما حد باني طريق. مصطفى. لا مصطفى حاخذ الثار. ما حد باني طريق للنص. ما حد باني طريق مصطفى. هي ما تبنون. مصطفى ما تبني مرتضى، شنو انت؟ شنو موقعك من العالم؟ ما عندي بلوكات. يلا بيتر واحد وراك ترى. شلون دريت؟ شلون دريت؟ ما ادري، عندي احساس. عندك احساس؟ كان كاسبر وراي صدق. الله لك شنو هذا؟ يا ولد بلوكات يا ولد. شباب معجزة معجزة، مصطفى ماسوني. شوف شو اسمه؟ شوف هذا مبنك وياخذ ال iron كله، خل اروح هنا انا ويا ذول المبنكين وانا يا ولد واحد يبني طريق، رحمة ربكم تعال ابني طريق. يلا كاسبر كسبوري. كاسبر ملتهي ببطنه بس يريد ياكل. يا اخي انت بطنك ما تشبع، استغفر الله. يلا يلا يلا، وين ال villager؟ والله عبالي هذا villager اللي برا برا هيك. يا اخي شوف خشمش كبره. واحد واقف عباله villager. لابس iron عبالي villager والله. لابس علي. يلا بيتر يلا من طريق يلا. يلا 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 بدل مصطفى. يلا بس لا اوقع اروح اتفشل. يلا ترى راح يجوكم ترى انا ادري فيك. هو راقب لي راقب لي. واصلين النص يا معودين بيتر. وصلت. غطي البيضة بلوكات عادية. احنا يالو نزرق، هذا واحد احمر خله كتلة. حلو. حموره حموره كتلته كتلته ان شاء الله. لا لا تكتله انت، لا تكتله يلا. هي انا هذا واحد احمر لا. والله فلته وكلها فلته. يلا رايح رايح لهم. يا اخي دعست واحد. جرتهم مرتضى بهاي الحركة. يلا يلا هاي والله كلش. افلت بيتر افلت افلت بيتر. اوه شرد شرد اخوي عامر اركض. شباب بيناتهم. شو كلها فلتها من ساعتها. ترى بيناتهم كسرت البيضة يا شباب. اخوي عامر. اي والله هجموا علي. كسرت البيضة وهجموا علي خلت لي. اقول لك مصطفى سوى تعاون وحتى بيتر وراهم فلت. اركض اركض اشرد، انا بس هيك اضربه شوي واشرد. اركض ولك كم واحد وراي؟ اركض اركض 10 وراي، العشيرة كلها وراي. كسرت بيضتهم انت ها؟ اي كسرناها. بس دعسوهم. لك واحد منهم عنده axe قوي. كتلوني كتلوني. متى الثاني؟ والله مشكلة ال axe. موجودة. كسرت بيضة، اي بيضتنا موجودة، انا كسرت بيضتهم وقتلت واحد. لا لا والله عبيط. هلا اشتري ادعس. كيف؟ يا اخي لا تشتري stone بعد. طبيت لهم ودعسهم. مصطفى فنك سويت، فنك يعني فنك. والله انا بطل. مصطفى فنك سويت. مصطفى سويت بس شوف بس شوف عمي لقطة الاسبوع والله. سويت shift ودست سيوف. محترف. كم سيف صار عندك؟ خير خير. واسالهم واسالهم. وزع وزع. خي حسنات وزع. اوه يلا قتلت. اوه shit قتلته. قتل ومقتول روح. والله طبيت لهم طبيت النص دعس ما كم واحد بيهم، المهم دعس بس واحد بيهم واحد مصلخ. هسه كم واحد بقى؟ عندهم هسه هم خمسة. خمسة هم. ماشي. okay. اي والله شريفين جماعة مصطفى. متيت قبل شو سيف. والله ما ادري. احنا انتو شنو؟ على المربع الماينكرافت دون دون دون. يلا هجموا هجموا هجموا. هجمنا هجمنا. قتلوه الحق وراه. اريد iron. اقتلوه. يلا بيتر. يلا. عجيبهم سيف diamond. قتلته قتلته يريد يشفي. diamond يا عمي. بس ما دا اقدر اركض، ما عندي اكل بس وحده. اضرب نفسك من ورا. ان شاء الله اقدر استمر بهاي الاكلايه الوحدة. الاكلايه. اخذ جزر اخذ جزر ارخص. والله هذا full iron. يابا احنا لحم مو نباتين احنا عمي. شباب هذا full iron. جماعتك جماعتهم. ضدكم اكو واحد iron. ايه مدرع iron. قتلته والله full armor iron، بس الخوذه ما iron. الله الخوذه leather. دعسته. طب يا ولد يا ولد يا ولد. عنده تنزيلات ترى ها. مال سيوف. إيه لا والله ما ادري شيء. يعني أنت تصور تشتري. هالشيء. هذول كلهم زابنين عندهم. والله يكون خراب انه لو روحوا لهم كلكم روحوا لهم. يلا انا رايح لهم. لا تروح وحدك. تنزيلات بيتر روح وياه، بيتر. تنزيلات تنزيلات تنزيلات. اوه GG. مرتضى. فزنا فزنا فزنا. اعطيني 20 مو اعطوني احنا 20 كنت point. انا رحت يمهم وذبحتهم كلهم، يعني تعرف انا G خبير. G. آه. تريد يلا 5 4 3 2 1. خلصنا بلوكات يا ولد. طب جاي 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 بيك. بسرعة تبدا. يلا يلا. وصلت لو لا؟ ما كملت الطريق. اوه ليش؟ 30 يلا هذا حبة. حيكمله. 30 حبه يكفي؟ اي طيني والله طيني لقلقت. طيني ايش عندك؟ طيني. مصطفى ما عندك منا iron. عندي كل شيء شدة. ماكو. حلو 40. شوف ذولا ياخذون iron وما يطوروا. هاي طبعا لا، لا. الاثنين. يريد 20. انا يلا، واحد يلا. اقول لك يا بيتر انا واحد من عندهم. إيه، انت واحد من يمهم. يلا يلا يا ولد يلا. يلا سوي والله هذا تنزيلات مصنع iron ما حد يندله. طاير ببيت خل اخذ. انت كلها تجي تندله. ويا ساعة عندي 52 هسه راح 41. okay shit. يلا يلا يلا. يلا انا رايح لهم رايح لهم انا. يلا وياك وياك آه. مصطفى جاي مصطفى نظرة السحرية. يلا انا همين جاي وياكم. يلا هم ما يقول 100 مو هو. لا وقعني ستيف وقعني. لا أوه. ستيف طريق. غدار نفسه. هي يا طريق جاهز ترى روحوا قبل. لك احنا احمر مصطفى خرب انه عن عبال ازرق. والعباس وقفت يمهم عبال شنو السالفة؟ غطوا جو، البيضة جو، جو، بلوكات جو، عادية. جو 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 جم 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 كسرت جم جم. بيضتنا. احنا مو red لو شنو؟ ها احنا ازرق. يلا شباب احنا راح red. اهجم. روح اهجم يا لازمك. مرتضى مرتضى وين راجع؟ رجع. جانا واحد. وين راجع؟ ها مرتضى. قمصنا. اوه shit. يلا شباب انا هجمت. الله. خل يا ولد، اغطي يا البيضة ولد. بلوكات عادية. يا ولد باع شو حسوي يا ولد؟ خليني كم شو حسوي. ضد اثنين انا. شو راح تسوي؟ وينكم تشوفوني؟ مصطفى شفنا مصطفى ابو سنان. اوه 2 على 1. اوه 2 على 1. انتوا بس كسروا البيضة بس كسروا البيضة. اروح سيف diamond. يلا، يلا. عندي كل شيء diamond كل شيء diamond. okay شباب لنا وصلنا لهذه الحلقة، اتمنى الحلقة عجبتكم، واذا عجبتكم ما تنسون ال like والاشتراك بالقناة. قنوات الشباب كلها تلقوها بالوصف، ومصطفى Game Over وبيتر ومرتضى. عندكم كلمة اخيرة؟ حطينا like. مصطفى لايكات لايكات شباب لايكات comment واشتراك مرتضى. واشتراك يلا اذا انت قفزة مو 3 2 مشترك. 1 ومع السلامة. ومع السلامة. peace out.